السلام عليكم. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون عن ازاي نعمل اسقف فلات على الاسقف الخشبيه القديمه. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنعملها هي ان احنا نثبت الميزان بتاعنا. ثبت الميزان، بتبدأ تحدد السقوط اللي انت عاوزه، بتجيب المتر بتاعك وبتبدأ تلف على السقف كله على العروق الخشب زي كده، بتاخد مقاسات عشوائية كده لحد ما بتوصل لأقل منطقة هي دي اللي بتاخد عليها السقوط اللي انت عايزه. حددت السقوط اللي انت محتاجه، بتجيب خيط العلام وبتعلم الأربع جوانب بتوع السقف. علمت الاربع جوانب من الحوائط، بتجيب الزاويه وبتبدا تظبطها على العلام وبتثبتها بالهيلتي عادي. وكده زاويه الحوائط بتاعتي كلها ثبتت. هنبدا دلوقتي في مرحله ان احنا نركب اعواد الاوميجا. انا بالنسبه لي في شغلي بركب عود الاوميجا على كل 40 سم. 40 سم ده الفراغ اللي بين العود والعود، والطبيعي ان عود الاوميجا بيركب عكس اتجاه اللوح. يعني لو اللوح بتاعي مشي بالعرض يبقى عود الاوميجا يمشي طول، وبما ان عود الاوميجا بيركب عكس اتجاه اللوح بتشوف اللوح بتاعك اللي انت شغال بيه طوله كام. انا بالنسبه لي شغال باللوح اللي طوله 42، وطبعا كلنا متفقين ان بيكون في عود اوميجا على نهايه اللوح. طيب ابدا بايه؟ هبدا بالعود اللي بيتحط على نهايه اللوح. العود ده ما تحطوش على نهايه اللوح بالظبط، بتقل اقل من اللوح ب5 سم عشان اكيد الاربع جوانب فيهم شطر. يبقى تبدا من بدايه الجنب بتاعك وتاخد مقاس 2.35 وتعمل علام، وده العود الاوميجا اللي هيكون على نهايه اللوح. وبتروح الجنب التاني اللي عكسه بتاخد مقاس 2.35 وتعمل علام، وبتجيب عود الاوميجا بتاعك بتبدا تظبط بدايه عود الاوميجا على العلام اللي انت عملته على الجنب اللي هناك، ومن الجنب ده بتظبط عود الاوميجا على نفس العلام اللي انت عملته، وبتثبت حرف عود الاوميجا في حرف الزاويه بمسمار، مسمار من الجنب ده ومسمار من نهايه الجنب ده. وكده ثبت عود الاوميجا بتاعي. ويبقى اول عود اوميجا ثبت هو العود بتاع نهايه اللوح، ومش على نهايه اللوح، داخل جوه اللوح بقيمه 5 سم، لان اكيد الجنب اللي هناك مشطور وفي شطر هيتقطع، هتخش باللوح، فيبقى انت عامل حسابك والاوميجا جوه اللوح. تبدا تقيس الفراغ ده من اول عود اوميجا لحد الزاويه بتاعت الجنب التاني، بتشوف المقاس ده كام وبتقسمها كل 40 سم. مش لازم 40 بالظبط، زي ما تيجي معاك 38 36 42 43، المهم ان هي تكون في رينج ال 40 سم. قسمت الجنب ده، بتقسم الجنب اللي عكسه بنفس المقاسات. بتشوف الفراغ اللي متبقي بين نهاية الأوميجا والجنب بتاعك، بتشوف المقاس ده كام وبتوسط له قطعة أو قطعتين أوميجا على حسب المقاس بتاعك. بتجيب بقى أعواد الأوميجا بتاعتك وبتبدأ تثبتها على الزاوية بتاعتك من بداية الجنب ومن نهاية الجنب. بتجيب الاوميجا بتاعتك بتسندها على حرف الزاويه من فوق زي كده على العلام بتاعك. طبعا لو الجنب بتاعك طويل ومحتاج طول اطول من طول الاوميجا، بتجيب قطعه اوميجا بتقصها وبتركبها فوق عود الاوميجا بتاعك زي كده، وبتثبت حرفين الاوميجا في بعض بمسمار من الجنب ده ومن الجنب ده. ثبت قطعتين الاوميجا في بعض، بتثبت حرف الاوميجا في حرف الزاويه بمسمار.
ثبتنا كل عواد الاوميجا، بنبدا ندخل على مرحله عود السي. هتجيب المتر بتاعك، بتقيس الجنب من بدايته لنهايته، بتشوف الجنب مقاسه كام، وبتبدا تقسم الجنب بتاعك على كل 50 سم او 60 سم او 40 سم، المقاس اللي انت عايزه فراغ يكون بين العود والعود. انا بالنسبه لي 50 سم كويس قوي. وطبعا زي ما قلنا مش شرط يكون 50، 45 ماشي، 47 ماشي، 52 ماشي، مش هتفرق، المهم ان هو يكون في رينج ال 50 سم. بتجيب المتر بتاعك وبتبدا من اول عود اوميجا في الجنب، بتاخد المقاس اللي انت عايزه وبتعمل علام على الاوميجا مش على الحيطه زي كده. مثلا 50 سم بعمل علام على الاوميجا زي كده، 50 سم بتمشي تعمل علام على اول عود اوميجا زي كده بطول عود الاوميجا. علمت اول عود اوميجا في الجنب، بتعلم اخر عود اوميجا في الجنب بنفس المقاسات، وبتجيب كميه عواد السي اللي انت محتاجها وبتطلع تحطهم فوق السقف زي كده. بتخش كده ما بين الاوميجات وتلف تحطهم فوق الاوميجا زي كده، وبتاخد واحده واحده توزع على العلامات اللي انت عاملها. بتبدأ تعدل عود السي بحيث يكون واقف، وبتثبت حرف السي في حرف الاوميجا بمسمار، مسمار يمين ومسمار شمال، طبعا على العلام اللي احنا عاوزينه من بداية الجنب ومن نهاية الجنب. يعني تبدأ الأول تثبيت من بداية الجنب على العلام ومن نهاية الجنب على العلام، بعد كده منطقة النص بتثبتها وبتثبتهم كلهم بنفس الترتيب. بعد كده بتقول في النص، دي مرحلة تانية لوحدها. بتعدل عود السي بتاعك، بتخليه واقف زي كده وبتظبطه على العلام اللي انت عامله، وبتثبت حرف الاوميجا في حرف السي بمسمار زي كده. هنبدأ دلوقتي نركب حرف ال اللي بيشيل عود السي. بتجيب المتر بتاعك وبتبدأ تاخد مقاس من السقف بتاعك، سواء من العروق الخشب او من السقف اللي فوقيه الخشب، بتاخد مقاس بالمتر من اول الخشب لحد نهاية عود السي، بتشوف المقاس ده كام. ايا كان المقاس ده، هتجيب قطعة من عود السي بتاعك وبتبدأ تقصها على المقاس اللي انت عايزه زي كده، بتقصها من الجنب ده وبتقصها من الجنب التاني زي كده، وبتتنيها بالشكل ده بحيث تاخد شكل حرف ال زي كده. وبتجيب قطعة السي اللي انت قاطعها على شكل حرف ال، بتثبتها فوق في الخشب زي كده، وبتثبتها في الخشب بتاعك بمسامير عادي خالص. بتثبت قطعة السي في الخشب زي كده، وكده كده التثبيت في الخشب بيكون قوي، اقوى من التثبيت في الخرسانة. هنبدأ دلوقتي في مرحلة ان احنا نوزن السقف. اول حاجة بنعملها بنظبط الميزان بتاعنا، والميزان بنركبه او بنثبته على سقوط اقل من السقف. سقوط كام مش فارقة، اي سقوط، المهم ان هو يديني ضوء تحت السقف كله. بتجيب المتر بتاعك وبتبدأ تاخد مقاس من اول زاوية الحيطة لحد الضوء بتاع الميزان، بتشوف المقاس ده كام. على سبيل المثال المقاس ده 12 سم. بتلف بقى على السقف بتاعك كله، كل نقطة تقابل ما بين الاوميجا والسي وحرف ال اللي شايل السي، بتحط المتر بتاعك على الاوميجا زي كده، بتطلع وبتنزل بالشبكه اللي انت عاملها بحيث توجه الضوء على العلام ال 12 سم اللي انت خدته جنب الحيطه. ليه؟ لان زاويه الحيطه محطوطه على ميزان وعلى مقاس، فخدنا نفس المقاس ده من الضوء وجينا هنا على الاوميجا بناخد نفس المقاس ده، وبنثبت قطعه السي اللي نازله من السقف في عود السي اللي ماشي بعرض السقف. هتجيب المتر بتاعك وبتحط المتر بتاعك تحت زاويه الحيطه زي كده، وبتشوف لحد الضوء مدياك مقاس كام. ايا كان، انا مديان 12، 12 ونص، 17، 20، ايا كان المقاس اللي هتديهولك. نفس المقاس ده بتجيب المتر بتاعك، بتسند المتر بتاعك على حرف الاوميجا من تحت، بتنزل بالسقف او بتطلع بالسقف، بتوجه الضوء على العلام اللي انت عايزه، وبتثبت قطعه السي اللي نازله من السقف في الشبكه بتاعتك زي كده على نفس المقاس اللي انت اخدته
على الحيطه وتنقل على النقطه اللي بعدها. كل نقطه تقاطع ما بين السي والاوميجا وقطعه السي اللي نازله من السقف بتسند المتر بتاعك على الاوميجا زي كده، مثبتها بمسمار زي كده، مسمار يمين ومسمار شمال. وزنت السقف بتاعك كله، بتبدا تفصل الميزان. نبدا نرفع الالواح ونقفل فلات. بترفع اللوح بتاعك وبتقفله على الحيطه. طبعا الحيط فيه شطر، ايا كان اتجاه الشطر سواء يمين او شمال، بتقيس الشطر ده بتشوفه مقاسه كام وبتقطعه من عكس اللوح. بتشيل الشطر من اللوح بتاعك وبتبدا تركب اللوح تاني، وبتثبت اللوح بتاعك بالمسمار عادي. بتيجي بقى عند نهاية اللوح مع عود الأوميجا اللي هو بيكون رابط ما بين اللوح واللوح. طبعا العود قدامك، بتاخد علام بالقلم الرصاص على نص الأوميجا بالظبط من بداية اللوح. وطبعا انت عامل علام على الحيط، بتاخد علام بالقلم بتاعك على نص علام الأوميجا بالظبط، وبتروح قاطع الزيادة دي بحيث عود الأوميجا يكون مقسوم على اللوح اللي انت ركبته والقطعة اللي لسه ما ركبتش. وبتجيب مسطرة وبتبدأ تظبطها على العلام اللي انت عامله على اللوح من بداية اللوح ومن نهاية اللوح. وانت ماسك القطر وبتقطع، ما تقطعش وانت ايدك عدله، يعني ما تعدلش ايدك بالقطر، لا اقلب ايدك لجوه شويه بحيث تقطع بشطر عشان ما يكونش فيه اي نوع زياده تضطر ان انت تنظفها تبوظ حرف اللوح، بحيث حرف اللوح يكون حاد ونضيف. لما اجيب اللوح التاني وابدا اقفل اللوح جنب اللوح يديني القفله مظبوطه ونضيفه، مش محتاج ان انا انظف او استخدم اي حاجه للنظافه. وبتثبت حرف اللوح في نص الاوميجا زي كده. ركبت اللوح بتاعك، بتجيب المتر وبتبدأ تاخد مقاس من أول الحيطة لحد بداية اللوح، وبتيجي من الجنب التاني من أول الحيطة لحد بداية اللوح، بتشوف المقاس ده كام وبتقطع شريحة الجبس على نفس المقاس اللي انت عايزه ده وبتطلع تركبها. دي طريقة. الطريقة التانية هي انك بتقيس الفراغ ده وبتزود في اللوح 5 سنتي زيادة أو 10 سنتي زيادة عشان الجنب بتاعك فيه شطر، بحيث تقطع الشطر وتظبطه وبعدين بترجع تقطع الزيادة على اللوح. ونبدأ في مرحلة المعجون. وده شكل السقف بعد اول سكينة. طبعا المعجون لما بينشف بتديله سكينة تاني.